ها الحريره ديال فريق التطوع. حرك ام خدوج. ها هي. حرك. ها هي. ها انت. ها هي. ها انت. سي مسعودي، اليوم 16، اعطينا شي كلمه. الكلمة اللي غادي نقول لك هي الله يرحم الوالدين المحسنين اللي تعاونوا معنا. اول حاجة بعدا المحسنين ولهاد الناس اللي كيتعاونوا معنا، الله يجازيهم بخير، الله يرحم لهم الوالدين. ومي خدوج، تحياتي وليكم حتى انتم اللي تتسهروا على هادشي. نورا، اجي نقول لك، اجي. هنا. اجي. هنا. اجي اجي لهنا، اجي. شي كلمه. شي كلمه، اش غنقول لك؟ تنشكر فريق التطوع وتنشكر المنسق السي حمي والمحسنين، الله يكثر خيرهم. وحنايا بالدور ديالنا والله الا تنكونوا فرحانين امتى توصل بحال دابا اليوم، امتى يوصل الغد ليه باش نجيو ان شاء الله حتى حنا. اذا كما كتشوفوا هذا اليوم 16 ديال فريق التطوع بافورار. ها هما تيفرقوا تقريبا. ها برمه مشات، هذه راه سالات، ها البرمة الثانيه، ها البرمة الثالثه. اذا كتشوفوا فريق التطوع كيفاش كيخدم بطريقة تسلسليه، يعني كاين اللي كيشد الارقام، كاين اللي كيشد الارقام على برا. ما بغيناش نبينوا المعوزين على برا. تيشدوا النوامر والاخرين تيبداو يعيطوا من بنمره بنمره، عاد تيدخلوا وتيعطيو الوجبه. هاد الوجبة اللي كيستافدوا منها المعوزون والمعوزات اللي ما قادينش يصاوبوا الحريره. كذلك هناك عمال مياومون اللي كيكونوا خدامين في شركات، سواء في الطريق الوطنية رقم 25 اللي كتربط ما بين افورار وبلويدان. هاد الناس ماشي ولاد المنطقه، وانما كيخدموا حتى 4، 3:30 كيجي عيان، donc كيجي تياخذ الحريره. كذلك كاين شركة اللي كدير التاهيل ديال المركز ديال افورار والدواوير، حتى هما تيستافدوا من العمليه، الى جانب العملية ديال عابر سبيل اللي كدار بين الفينة والاخرى، اللي كتعطى في الطريق الوطنية رقم 25 للناس هادو، عامة الناس اللي كيكونوا غاديين وما غاديش يوصلوا المغرب في واحد الوقت اللي هو ما تيسمح لهمش باش يوصلوا لديورهم. كنعطيوهم واحد وجبة خفيفة باش يهرسوا الصيام حتى يوصلوا لديورهم. اذا بهذه المناسبة هذه كنقول لكم ان اليوم راه رقم 16، اليوم 16 رمضان، وفريق التطوع راه خدام يوما عن يوم. كذلك هذه النسخة الخامسه، النسخة الرابعه، من النسخة الرابعة كاينه 20273 وجبة اللي دازت على يد امي خدوش، يعني قدمنا 20273 وجبة زائد الوجبات ديال 16 يوم. ثم كتعرفوا ان فريق التطوع كان وجها لوجه مع كورونا، قدم واحد الى جانب الحريره قدم واحد المجموعة ديال المساعدات، خلص الكرا على المعوزون، خلص الادويه، قضى ليهم، دار واحد القفه متميزة ديال الدجاج والخضره والمواد الغذائيه، يعني انه كان سباق الى مجموعة ديال المبادرات في افورار. وبالتالي ان العمل ديالو والاعضاء ديالو كيتزادوا، وماشي ساهل. ما خدوش كما كنقولوا، كتبغي تصاوب حريره ديال الدار ما كتبغيش كدير فيها كلشي، كتقول لك انت، كتقول لك الا بغيت ندير الحريره خصني ندير السمن، خصني ندير كنور، خصني ندير الربيع بقوامو، خصني ندير. شحال كديري ديال البطاط ديال المطيشه ما خدوش؟ ها أربعة ديال المطيشة. وشحال ديال القزبور؟ قزبور 16 16 16 هي 48، 48 ربطة. وتقريبا ديال الحمص، كاين الحمص، كاين العدس، كاين الشعرية، كاين السمن. الحمص راه حسب شي 6 كيلو. 6 كيلو يوميا. وكاين كنور وكاين ها انتم كاين اللحم. اللحم. كلشي كاين. شكرا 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 شكرا.